السلام عليكم. اليوم غندوزو لي فونكسيون لوغاريتم وغادي نشوفوا كيفاش نقدروا نحسبوا لي ليميت. الوغ باش نحسبوا لي ليميت في لي فونكسيون لوغاريتم خصنا نكونوا حافظين هادو اولا عارفينهم. عندنا لا ليميت في بلس لانفيني، عندنا ln دو اكس و ln دو اكس على اكس، هنا كتساوي بلس لانفيني، هنا زيرو. بالنسبه لزيرو بلس باسكو خصنا نعرفوا فين معرفه ln معرفه زيرو بلس لانفيني. الو ديما كنعرفوا المجال بالتعريف ديال الفونكسيون وكنشوفوا يعني عندنا غير زيرو اللي ما داخلش، اذا كنشوفوا زيرو اي من جهه لا دغوات، دونك زيرو بلس داكشي علاش عندنا زيرو بلس في ln دو اكس كتساوي موال لانفيني وهنايا زيرو. وعندنا في 1 عندنا قاعده وحده اللي هي ln دو اكس على اكس موان 1 تيغالا 1. وديما كناخذوا اون كونسيديراسيون لي فورم انديتيرميني او الاشكال الغير محدده، ديما خصها تكون قدامنا باش ما نلقاوش اخطاء باش انا نحسبوا لي ليميت. الوغ اول حاجه كندير عاوتاني هي انني غنشوف الشكل ديال هاد الداله او التمثيل المبياني ديال الداله ln دو اكس. عندي هنا اكس وانا عندي ln دو اكس. فكيفاش داير الشكل التمثيل المبياني؟ عندنا في لانفيني كتكون غاده حدا الزيرو اللي كتجي حتى الان، هنايا تتقاطع مع محور الافاصيل اي كتمشي بحال هكا حتى بلس لانفيني. الوغ هذا هو التمثيل المبياني ديال داله اللوغاريتم اللي معرفه فقط في زيرو حتى بلس لانفيني. ناخدو دي زيكزامبل باش نحسبوا لا ليميت. الوغ لا ليميت كون x tend vers 0 ديال x ln دو x moins x au carré plus 1. اول حاجه كنديرو هي اننا كنعوضو. الوغ x ln دو x في 0 سي 0، هادي 0. x au carré في 0 فاش نعوضو x ب 0 هي 0، دونك موان 0 ما غتغير والو، بلس 1. دونك هنا est égal 1 نيشان. عندي هذه 0 0، غادي نقولوا باللي لا ليميت ديال x tend vers 0 ديال x ln دو x est égal 0، يعني هذه قاعده صافي. هاد بالنسبه لهاد الفونكسيون ما عنديش فيها مشكل. ندوز الفونكسيون وحده اخرى. calculer la limite quand x tend vers plus l'infini ديال x ln de x moins x au carré plus 1. alors x ln عندنا ln de x plus l'infini هي plus l'infini وعندي plus l'infini. alors x c'est plus l'infini، donc plus l'infini مضروبه في plus l'infini c'est plus l'infini، ما عنديش مشكل. عندي x في l'infini هي plus l'infini، alors moins اذا moins x au carré في l'infini هي كتمشي ليا moins l'infini، دونك غنلقى plus l'infini moins l'infini اللي هو شكل غير محدد. دونك دائما فاش كيكون عندنا شكل محدد كنمشي نشوفوا شي حل، يا نعملو قلت لكم يا نختزلو يا نشوفوا شي حاجه اللي غادي تخرجنا. وملاحظه اخرى فاش كيكون عندنا ديما بلس لانفيني كنحاول انني نعمل باش ديما كيبقاو عندي اشكال اللي حين ديما كناخذو اون كونسيديراسيون انا نومبر على لانفيني فهو زيرو، دونك كنحاول نطيح في هذا لوك هذا باش كنتهنا من بعد الاعداد صافي. وداكشي اللي غادي ندير دابا. دونك في لانفيني عندي ln دو اكس على اكس، اذا غادي نحاول حتى انا نرد هذه ln دو اكس على اكس. كيفاش غندير؟ غنعمل باكس او كاري، اذا غادي تساوي ليا هذه لا ليم ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس او كاري عامل هنا اكس غتمشي، دونك غتولي عندي ln دو اكس على اكس. ln دو اكس على اكس مضروبه في اكس او كاري هي اكس ln دو اكس صافي، موان اكس او كاري اذا موان 1 بلس ما عنديش من، دونك كتولي عندي 1 على اكس او كاري صافي. اذا هذا هو التعميل. دونك دابا شنو غندير؟ عندي لا ليميت ديال x طون فيغ بلس لانفيني ديال ln دو x على x سي 0، وعندي لا ليميت ديال x طون فيغ بلس لانفيني ديال 1 على x او كاري عدد موجب على بلس لانفيني فهو 0، اذا تيغال 0 اي غتبقى ليا غير موان 1. دونك موان 1 بلس لانفيني هو موان لانفيني، اذا لا ليميت ديال x طون فيغ بلس لانفيني ديال x ln دو x موان x au carré بلس 1 سي موان لانفيني. حيت لقينا غتبقى لنا غير x au carré غير اللي هي بلس لانفيني وغنضربها في ناقص 1 دونك غتعطينا
موان لانفيني في هذه الحاله. داكوغ. الوغ ندوز الحاله اخرى او الاكزامبل اخر. On va calculer la limite quand x tend vers plus l'infini ديال x ln de x على x au carré plus 1. alors عندي هنايا فونكسيون راسيونيل، عندي البسط والمقام. دونك فاش غنعوض غتعطيني بلس لانفيني مضروبه في بلس لانفيني هي بلس لانفيني على بلس لانفيني بلس 1 اللي هي بلس لانفيني. دونك فورم انديتيرميني. اذا خصني نشوف كيفاش ندير، يا نختزل يا نعمل، نشوف شنو غادي يقدر يخرجنا. الوغ قلت لكم ديما فاش كتكون عندنا بلس لانفيني كنحاول انني نطيح في واحد العدد على لانفيني اللي غيساوي ليا 0 باش نتهنى. دونك هنا باش نطيح مثلا في هاد اكس او كاري، دونك شنو غادي نعمل هنا لتحت؟ اذا غتشوفوا شنو غتعطيني اكس بلس لانفيني ديال اكس ln دو اكس، غادي نعمل المقام باكس او كاري. دونك غتبقى عندي 1 زائد 1 على اكس او كاري. اذا هنا اكس على اكس غتمشي، دونك غتبقى ليا ديما بقاو كتساوي الليميت كتساوي لا ليميت، ماشي ديروا لا ليميت ديال شي حاجه كتساوي غير ديك شي حاجه بلا ما تحسبوا ليميت، فهاد المتساويه كتعتبر خاطئه. دونك البروف ما كيعتبر الجواب صحيح في هذه الحاله هذه. دونك كتساوي لا ليميت ديال x طون فيغ بلس لانفيني ديال ln دو x، غتبقى لي هنا x وحده وغنضربها في 1 على 1 زائد 1 على x او كاري. دونك هنا لا ليميت ديال x طون فيغ بلس لانفيني ديال ln دو x على x سي 0، و لا ليميت ديال x طون فيغ بلس لانفيني ديال 1 على x او كاري سي 0. اذا هنا 0 تبقى عندي 1 مضروبه في 0 شكل محدد ما عنديش فيها مشكل. اذا 1 في 0 سي 0. دونك غادي نديرو اون ديدوير او لا. دونك la limite de x tend vers plus l'infini de x ln de x على x au carré plus 1 c'est 0. et voilà هذا هو لا بارتي ديال لا ليميت في لي فونكسيون لوغاريتم. نتمنى تكونوا فهمتوا تعقلوا على فقط الاشياء اللي هما مهمين واللي هو هاد لا بارتي هذه، وديما الشكل يبقى لنا في بالنا باش ناخذوا منه بعض المعلومات. نتمنى الفيديو يكون عجبكم.